عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. donc باش نبداو مع بعضنا أول فيديو عودة، bien sûr خاطر لينا برشا ما خدمناش. donc هذه باش تكون أول فيديو باش نخدمها معناها في ال période اللي مع قصيت ومن بعد رجعت. donc هذه باش تكون أول فيديو بعد ال période اللي ما خدمتش فيها. باهي، donc بالنسبة اللي تبعوا معناها آخر فيديو هبطتها اللي هي قعدت نحكي على ال plans وشنو باش نخدم وكل شيء. donc هذه باش تكون اول فيديو في ال competitive programming باش نتبعوا ال training sheet اللي حكينا عليها المرة اللي فاتت واللي خديناها من عند Junior Training هذاك. تو نزيد نحط لكم ال lien في ال description. donc juste باش نتعداو باش نزيدو نفسروا اكثر ال training sheet وكيفاش تستعملها وكل شيء، ونبداو مع بعضنا اول problem باش نحلوها. so بالنسبة لل Junior Training sheet، donc هذه اللي عملت لها copie اخر مرة في ال Google Drive اللي عندي. donc باش نحاولوا نعملوا هكا طلة خفيفة من البعيد للبعيد باش نشوفوا شنو فما، شنو الحاجات اللي نجمو نكابتيوهم، شنو الحاجات اللي نجمو نستعملوهم. sinon باش نبداو directement في ال first problem. باهي، donc باش نتبعوا مع بعضنا شوية اللي موجود معناها في ال info. donc هذوما عندنا some infos to know، maybe نستحقوهم maybe لا. sinon اي واحد interested انه يحب يقراها الكل ينجم بعد يركز فيها، وتنحط لكم ال lien في ال description باش نجمو تكسيديو للفيديو ولل ما bon من الفيديو direct نجمو تكسيديو لل training sheet هذي. باهي، donc لنا يحكي على how to train، déjà فسرناه المرة اللي فاتت. فما two ways to train، either you معناها تتبع ال blind order والا تتبع ال topic based. donc لنا نحن باش نخدمو بال blind order. باهي، donc من les avantages من انك تستعمل ال training sheet هذيا هو انك تقوي ال contestant يولي اقوى في ال competitive programming. علاش؟ خاطر باش يخدم على برشا factors. من لهنا شفت باش تخدم على categories، باش تخدم على انواع نتاع problems ماكش انت محضرهم. معناها كي تدخل مثلا تسولفي ال problem ما تعرفش ال category وما تعرفش ال level نتاعها، خاطر هو باش يعطيك شنو هما الحاجات اللي لازم تسولفيهم وشنو هما ال steps باش تبدا وباش تكمل وشنو هما ال levels و et cetera. donc هذايا شنو باش نحاولوا نعملو نحنا. donc الحاجة اللي قالها لهنا، قال انك لازم تعمل copie على ال sheet هذايا وتحطها عندك في ال Google Drive. قال لك you معناها juste تبدل الاسم نتاعك باش تعرف انه that's your own copy. و anyone can use this training sheet. Alright. باهي، donc les informations هذوما déjà من بعد نجمو تركزو فيهم تقراوهم على راحتكم. باهي، donc اول حاجة باش نعملها اني باش نمشي لهنا، باش نمشي لل page bon liste A، وباش نمشي نشوف شنو فيها بالضبط، خاطر فما حاجات نجمو نستعملوها. bon اول problème باش نخدموها هي Vinya and Fence. donc Vinya and Fence من les problèmes اللي ما خدمتهمش في ال channel نتاعي. donc بالنسبة للعباد اللي déjà تتبع فيا تعرف اللي شنو معناها البروبليمات اللي حليتهم. donc هذه I guess it's going to be first attempt to me. donc juste باش نحلو ال problème à côté باش من بعد نجمو نخدمو عليها طول. مانيش باش نقرا، donc باش نركز عليها من بعد. باهي، اما باش نحاول نفهم هذوما how to I'm going to fill ال sheet هذيا وكيفاش باش نجم نستعملها، كيفاش باش نجم نستغلها. باهي، donc عندنا submit count، donc لازمني نحط قداش من مرة بعثت باش حليت ال problème هذي. باهي، en principe AC معناها accepted، WA معناها wrong answer، CS ما نعرفش بالضبط اما تو نعرفها بالضبط كي نعرفها نولي نفسرها. باهي، sinon عندنا reading time، donc reading time لازم نحطوه نحسبوه، thinking time لازم نحسبوه، ال coding time لازم نحسبوه، وال debug time لازم نحسبوه، ومن بعد نجمعو ال total نتاعهم. I guess it's going to happen automatically خاطر déjà هي تجمعهم. باهي، وال problem level ما نعرفش est-ce que اني اللي لازمني نحطهم ولا، لان لازمني نقول est-ce que حليتها وحدي ولا used help ولا حاجة كيما كيك، و est-ce que ال catégorie هذه اللي باش نحطها موجودة على ال problème والا بالنسبة ليا اني كاتيجوريزي ال problème هيكي selon quoi. Donc هذا اللي باش نبداو فيه، sinon باش نتعداو directement توا لل problème ونبداو فيها. Donc لنا باش نحاولوا نتبعوا نفس ال méthode اللي كنا نخدموا فيها قبل. كالعادة باش نعطيكم، باش تلقاو في ال description lien تاع ال problème اللي باش تخدموها، ونعملو كيما العادة spoiler إذا كنت حاب تقرا ال problème وحدك قبل. Donc تحاول تبداها، ومن بعد كيف نعطيكم فرصة إذا كنت تحبوا تجربوا تحلوها وحدكم إذا كان ما فهمتوش، خاطر باش نقراوها مع بعضنا و et cetera. Donc باش نحاولوا نمشيو بنفس التقسيم اللي كنا نخدموا فيه قبل، أما زادا باش نحاولوا نركزوا أكثر في الوقت وكل شيء. باش نحاول كيفاش نعمل timer à côté باش ندوكيه ولا فازة هكا باش يبقى ديما موجود، باش نتبع ال timing و et cetera. باهي، sinon ال problème كيما قلنا باش نبداو فيها هي Vania and Fence. Donc لنا باش نخليكم في little break، اذا كنت تحبوا تقراوها تنجموا تبوزيو، بعد ترجعوا نقراوها مع بعض. Donc كيما تشوفوا مع بعضنا، puisque كل شيء باش نخدمو timed. Donc حطيت timer يتسمى هذايا، لحظة مش غلط، stopwatch. باهي، حطيت stopwatch قدامنا. Donc باش نحاول كيما في ال sheet بالضبط تطلب منا ان نسجلوا كل شيء. Donc باش نسجل reading time وال thinking time وال submit، معرفش يعني ال coding time، debug time. باش نحاول نسجل كل شيء plus ou moins. و bon، let me get everything ready. نحضر فرد مرة اللي باش نخدم عليه، معناها اللي هو باش نكودي عليه. Donc doodle end while ما خدمتش، donc juste نحلو هكا côté C++ compiler bien sûr. به، مش مشكل، let's leave it as it is. به، donc توا باش نبداو في ال reading time. Bien sûr راهو ال reading time بالنسبة ليا راهو this is the first attempt even ever باش نقرا ال problème هذيا. Donc I'm sorry if I'm going to commit mistakes. Okay، به، let's start. 1 2 3. باهي، Vanya and his friends are walking along the fence of height h. باهي، and they do not want to the guard to notice them. Donc قاعدين يمشيو بحذا juste حيط صغير، الطول متاعو h، وما يحبوش ال garde يشلق بهم. In order to achieve this the height of each of the friends should not exceed h. Donc باش يتعداو ما يشلقش بهم ال garde، لازم طولهم ما يفوتش h. If the height of some person is greater than h، he can bend down and then he surely won't be noticed by the guard. The height of the ith person is equal to ai. يعني هما تو برشا عباد باش يتعداو صحاب، واذا كانوا الطول نتاعو اكبر من ال fence، donc لا ينجم يطبس باش يتعدى وما يشلقش به ال garde. Donc عندنا tableau ال taille نتاعو n، و en principe فما a n people باش يتعداو ال fence هذيا وباش يحاولوا ما يعملوش، معناها ما يخليوش كل حد شي يشلق به. But considering the width of the person walking as usual to be to equal 1، به، while the width of the bent person is equal to 2. Donc هو كي باش يطبس شو ال width نتاعو 2. Friends want to talk to each other while walking، so they would like to walk in a single row. Donc يحبوا يحكيوا مع بعضهم وهم يمشيوا، donc لازم يمشيوا في row مع بعضهم. Donc row معناها سطر واحد ورا الاخر. That's what they meant. What is the minimum width of the road each okay each such that friends can walk in a row and remain unattended؟ به، unattended by the guard. به، donc لازمهم يمشيو في كيس مع بعضهم، واحد بجنب واحد، من غير ما يشلق بهم ال garde. اذا كانوا اعلى من ال fence لازم يطبس، donc كي يطبس يولي ال width نتاعو 2. Donc لازمنا نشوفوا قداش ال minimum possible ال width، معناها عرض الكياس، باش نجمو يتعداو بجنب الكل بحذا بعضهم، واحد بجنب الاخر، على غير ما يشلق بهم ال garde. باهي، donc ال input، the first line of the input contains two integer n and h. Donc n هو ال nombre نتاع الاصحاب اللي باش يتعداو، h هو ال height نتاع ال fence. باهي. وهذوما ال n وال h اقل من 1000، بين 1 و1000، the number of friends and كيما قلنا ال fans بالضبط. به، the second line contain n integer ai، donc هذوما اللي لازمهم يكونوا، voilà. donc من بعد باش تلقى ال nombre نتاع ال friends الكل، هذوما الكل باش تلقاهم n، voilà، tableau de n entier فيه ال friends هذوما الكل بالطول نتاعهم، بال height نتاعهم. وال output لازم تخرجها هو ال minimum number، voilà، minimum number of valid widths، voilà، مفهوم. donc اللي باش تخرجوه هو باش نحسبوا العرض نتاع الكياس اللي لازم يكون موجود باش نجموا هما يتعداو كل بجنب بعضهم. voilà، donc هذه هي ال problème. كالعادة تو باش نخليكم فرصة إذا كان تحبوا تجربوا تكوديو مع بعضكم. اني déjà ال thinking time c'est bon، donc juste خلينا نوقف ال timer. voilà، donc 3 دقائق نقرا فيها و thinking at the same time. donc باش نحاول هذه باش نقسمها، باش نحاول نسجلها en même temps. بعد نوريكم التسجيل كيفاش باش يصير في وسط ال sheet وتحاولوا نخدموا كل شيء مع بعض. sinon تو عندكم فرصة إذا كان يحب شكون يحاول يكودي ال solution وحده، donc يبوزي الفيديو لهنا ويكودي solution. sinon بعد نرجعو نتبعو بعضنا نشوفو الفكرة متاعي كيفاش باش نخدم. donc ان شاء الله تكونوا لهنا جربتوا كوديتوا الفكرة مع بعضكم. sinon تو باش نتعديو مع بعضنا باش نبداو نكوديو الفكرة نتاعنا directement. باهي، الفكرة اللي عندي لهنا باش تكون simple على الاخر، juste باش ناخذو التابلو، باش نعملو à chaque fois comparaison، اذا كانوا اكبر من العدد من hache donc باش يزيد، باش يعمل 2، وإذا كانوا يساوي hache باش نزيدو 1 ومن بعد نخرجو ال valeur. علاش؟ خاطر هذايا simplement كيما تشوفوا في ال input عندنا لهنا par exemple ال hache اللي هي الطول نتاع ال fence 7، donc كيف نشوفوا لهنا عندنا 4 donc أصغر من ال fence، 5 أصغر من ال fence، وأصبح 14 déjà أكبر من ال fence. donc هذا الزوز باش يمشيو ال width نتاعهم 1 1، واللي اكبر من ال fence باش يمشي ال width نتاعو 2 على خاطرو باش يباندي. donc لنا باش نزيدو نتبعو شويه باش نزيدو نفهمو الفكره. علاش؟ خاطر هو لازم يكون قد ال fence بالضبط. donc كيما تشوفوا عندنا 6 friends وعندنا طول ال fence 1، donc puisque كلهم the same height as the fence، donc لنا déjà عملنا juste ال somme نتاعهم. الفكره لهنا باش تكون بسيطه برشا. donc خلينا نريزيتيو الساعه ال timer نتاعنا ونبداو نسولفيو ال solution. نعملو هكا، هاي باش نبداو نسولفيو مع بعضنا. donc 1 2 3. باهي، puisque اني نخدم C++، اول حاجه باش نعملها باش ننكلودي /stdc++.h، خاطر هذه library that contains every other library. هذه تجي نهار نعملوا عليها little review باش نوريكم انه ال library هذه فيها ال library الاخرين الكل. باهي، donc لنا باش نبدا نديفيني les vecteurs ou bien ال integers اللي باش نقرا. donc عندنا n وعندنا ال height نتاع ال fence باش نقراهم، فين n فين ال h. بعد باش نصنع either tableau or vector، donc let's go with the vector. Wait a minute، I don't really need a vector. باهي، باش نعمل حاجة أخرى لهنا، donc باش نزيد نعمل sum equals 0. باش نحاولوا نعملوا الحكاية autrement. اش معناها autrement؟ au lieu ان باش نريزيرفيو espace لل tableau، مانيش باش نستوكيو les valeurs جملة، donc juste باش نبقاو ديما نقراو ونكومباريو. اما لهنا باش نوليو نستحقو 3 two more variables، bon، one more variables. instead ان باش ناخذو تابلو باش نستوكيو فيه les variables الكل، باش نعملو temporary variable اللي نحنا ديما باش نبقاو نقراوها باش نتستيو عليها. باهي، donc لنا باش نعمل while n n moins moins، donc n ça existe. شنو باش نعملو؟ باش نقراو ال temp، باش نكومباريو ال temp، نعملو sum plus égal. donc لنا باش نعملو فازة مزيانة برشا، باش نجمعو ال temp ديما بال valeur تاع، باش نجمعو ال sum ديما بال valeur نتاع temp. Est-ce que strictement اكبر من H؟ خاطر اذا كان égal حشنيش بها هكاك. باهي، وهذه باش نعملها plus 1. Some of you will be like, "Yeah, what's going on?" باهي، تفهموا هذه just in a sec. Donc لهنا باش نخرج ال output نتاعي cout sum. Donc c'est bon، كملت en principe، ما نستحقش نعمل contrôle C. Juste خلينا نجربو les valeurs, est-ce que يعطيونا حاجه صحيحه ولا لا. Donc هذوما les valeurs الاولانيين عطاتنا صحيحه. نجربو هذه الثانيه، كيف كيف صحيحة. نجربو هذه توا، last example، شوفوا est-ce que يعطي صحيح ولا. Donc عطانا les valeurs ثلاثة صحاح. Donc توا نعملو submit نتاعنا ونشوفو est-ce que هذه صحيحة والا لا. Donc ال problème Venia and fence لازمنا نبعثوها على ال GNU g++ اللي هو نفسه معناها C++، اما juste ال compiler 2017 يتبع les normes تاع 2017. نعملو ال submit نتاعنا ونشوفو شنو باش يعطينا. Donc accepted، جاونا باهي. Donc نتعداو juste للتحليل نتاع ال problème. Donc نرجعو من بعضنا تو لل final part من الفيديو اللي هي باش نحلو فيها ال problème، plutôt ال solution اللي كتبناها شنو بالضبط، باش تفهموا شنو هي ال idea وشنو عملنا بالضبط. باهي، juste اول ما قصيت على الفيديو تذكرت باش نقص على الوقت. Donc الوقت c'est 3 دقائق 53 ثانية قاعد نكتب solution، اما هذا راهو ال time اللي موجود لهنا راهو relative، ماهوش ال time ال exact. باش نحاول نخدمها في المونتاج، نحاول نسجل ال exact time ومن بعد نعاود نكتب ال time اللي لازم يتسجل في وسط ال sheet. باهي، juste قدامكم باش تفهموا كيفاش تاخذوا الفكره وكيفاش تعرفوا باش تسجلوا الوقت. Donc عندنا 3 دقائق و54، هي normalement logiquement باش تعمل 3 فاصل، مش 54 ولا هي 53، نعرفش قداش. باهي، 53، 3 دقائق و53 ثانية. كي نحطها هاني بالطريقة هذه مش باش تعطيني valeur صحيحة. علاش؟ خاطر هو باش يعمل ال somme تاع هذم، ونحن normalement 3 دقائق و60 ثانية، 60 ثانية باش تتعدى الدقيقة اللي بعدها. Donc هذيك لازم نعملوا لها ال ratio plus ou moins pourcentage، معناها 60 لازم تسكيلا تولي على intervalle بين ال zéro وال100 باش تعطينا valeur more accurate بالنسبة لل time، total time، فهمت؟ باهي، sinon بالنسبة لي يعني في الخدمة، donc reading time كان 3 دقائق و40 ثانية، نسيت بالضبط قداش ال value، تنزيد نركحهم في المونتاج ومن بعد نعاود نكتب بالصحيح. Thinking time كان 0 دقيقة على خاطر reading time وال thinking time كان مع بعضه. ال coding time كان 3 دقائق 53 ثانية. Debug time، puisque بعثنا على الضربة الأولى صحيحة، donc ما فماش debug time. بالنسبة لينا plus ou moins باش تكون في ال7 دقائق logiquement، على خاطر 53 ثانية و معناها 40 ثانية باش يفوتوا déjà دقيقة ونص presque. Donc لنا باش نزيد نكمل لهنا، باش نقول اللي اني بعثتها على الضربة الأولى، donc accepted و solution من الضربة الأولى صحيحة. باهي، ال level نتاع ال problème I think it's very easy by yourself, yes، و maybe it's an implementation problem, I think. باهي، هذا côté التعمير. Sinon خلينا نمشيو نرجعو لل partie، الحاجة اللي لازمنا نعملوها تو، اللي هي باش نعملو تحليل صغير للفكرة اللي خدمتها لهنا. باهي، باش نفسر لكم. Donc هذه ال library، الناس اللي يعرفوا، الناس اللي ما يعرفوش، هذيك ال library موجود فيها all the libraries نتاع C++ الكل، معناها ما تستحقش باش تنكلودي حتى library اخرى، juste تنكلودي هيكي وحدها، تنكلودي ال libraries الاخرين الكل. باهي، namespace هذه راهو تستعملها to avoid انه each line تكتب std you access the namespace std cin std cout ما نعرفش شنو، اذا كان باش تخدم ب vector std vector. معناها فما برشا حاجات باش تاكسيدي لهم بال std، بال namespace هذاك اللي هو some sort كيما ال library اما façon pour organiser. باهي، donc باش تعديو directement لل main باش نفسرو. Donc ديكلاريت four variables، ال n اللي هو number of friends وال height، وعندي temporary variable باش نخدم بها من بعد، temporary variable، وعندنا السام اللي هي باش نجمعوا فيها ال total، ومن بعد هي باش نعملوا affichage. Donc قرينا les variables نتاعنا ال n وال h، ومن بعد باش ندوروا على each n. اللي هما number of variables اللي باش نقراوهم من بعد، number of friends. Donc كل مرة باش نقرا friend ونقص، كل مرة باش نقرا friend ونقص. Donc لهنا نقرا ال friend، وشنو باش نعمل؟ Somme باش نجوتي لها كان ال temporary، معناها ال friend هذاك ال height نتاعو اكبر من h. Donc هذيا juste نفسر حاجة simple على الاخر، هذيا باش تعطينا حاجتين. هي صحيح كيفاش نقولها، logical expression، معناها حاطط حاجة booléenne، normalement ترجع true ولا false. اما في ال cas هذه، puisque هي محطوطة في contexte تاع integer، donc ترجع واحد ولا صفر، وهذوما déjà les références ولا ال values الاخرين اللي يرجعهم لك booléen. Donc يرجع لك واحد والا صفر. Donc في ال cas اللي ال temporary value، ال temporary plutôt ال temporary variables، واللي هو يمثل ال friend هذاك، اذا كان ال temporary variable باش تكون اكبر من ال h، معناها ال friend اكبر من ال h، اكبر من ال fence height، donc غادي كي باش يعطينا واحد. Donc واحد مع واحد باش يجوتي اثنين. واذا كانوا déjà قد ال height نتاع ال fence، اللي هي باش تعطي في ال cas هذيك zéro، zéro مع واحد باش يعطي واحد. Donc à chaque fois باش نتستي كانوا اكبر من ال fence باش نجوتي واحد، اذا كانوا اكبر من ال fence باش نجوتي اثنين، اذا كانوا قد ال fence باش نجوتي واحد. واضح؟ و finalement bien sûr باش نخرجوا ال output نتاعنا اللي هي تصير بال cout، وهذاك هو الفكرة نتاعنا شنو. So نتعداو لاخر partie اللي هي ال outro. Donc لنا نكون وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. I guess باش تطلع طويلة شويه، باش نحاول نخدمها de telle sorte انها ما تطلعش طويلة برشا. Sinon I hope you enjoyed it، I hope it was very clear. إذا كان فما حاجات ما همش واضحة، كالعادة ما تنساوش باش تعملوا des commentaires ونعملوا discussion ونحكيو عليهم أكثر. Sinon I'm waiting for your feedback. ما تنساوش باش تعطوني ال feedback نتاعكم باش نعرف كيفاش نحسن ونخدم content ما خير. I don't know، I'm still starting، I'm still at my beginning. قاعد نحاول نخدم في حاجة باهية، وصحيح مانيش قاعد نلقى في برشا وقت على خاطر I have a lot to do، وعندي برشا حاجات و engagé برشا. اما sinon I'm trying my best من الاخر. That's it for this video. ان شاء الله تكون عجبتكم. Comment below، اعطينا feedback نتاعكم، وان شاء الله to the next video. Peace.